عليكم. اليوم باش نحكيو على لي سو جونغ نتاع البانك. في البارت 1 قلنا اللي البانك تفرع لبرشا تفرعات خصوصا في اواسط السبعينات وفي بداية الثمانينات. كثرة التفرعات هذه خلتني نلوج في طريقة منهجية باش نجم نقسم لي سو جونغ هذوما في دي كاتيجوري كبار، ولهنا نكون اول مرة نطبق في حاجة نقرا فيها الريال لايف. لذلك باش نقسم لي سو جونغ نتاع البانك musically and lyrically. musically هما لي سو جونغ اللي تسماو خاطر عندهم حاجه مختلفه في الانسترومونتاسيون نتاعهم، وليريكلي هي لي سو جونغ اللي تسمات على المواضيع اللي يحكيو عليها. كما قلت لكم تو لي سو جونغ اللي نحكيو عليهم في الكاتيجوري نتاع ليريكلي هما دي سو جونغ تسماو بالاسم هذاك خاطر العباد اللي تسمعهم ولا خاطر المواضيع اللي تطرحها. هذاك علاش كل سو جونغ باش نحكيو عليه باش نقولوا شكون عملوا ولا شنو الحاجه اللي يحكي عليها. الاناركو بانك عملوه الاناركيستس اللي هما العباد اللي يمنوا بالفوضى ولا دولة. بدا بغناية سكس بيستولز اللي اسمها Anarchy in the UK Politics Inspired Lyrics وديما Anarchists وضد الدولة ديما. سكيت بانك اللي عملوه سكيترز غناوه باندز كيما The Buzzcocks و Adolescents. رايوت جيرلز اللي عملوه Feminists موفمون كامل مش جوست سو جونغ ميوزيكال مؤسس على الفيمينيزم والوبوزيسيون تاع السكسيزم. غناوه باندز كيما هاجي بير وبيكيني كيل. الكوير كور created by LGBTQ وال LGBTQ supporters. غناوه باندز كيما God is my co-pilot and Lesbians in Ecstasy. Youth Crew نوع متاع هاردكور بانك متاع العباد الاوبتيميست والفيجن والستريت ايدج. ستريت ايدج معناها ضد الشراب ضد الدخان وضد الاكسسيف سكس، معناها كي نعملوا سكس اكثر من مره، معناها كي نكثروا لها من السكس. معناها التقوى كور. والبانك متاع المسلمين سو جونغ انسبيري من كتاب متاع مايكل محمد نايت اللي كان صحفي وكاتب pioneered by the communists والثوره. كانوا ضد التأويل التقليدي متاع آيات القرآن الكريم. en fait الكنابيس أحلال ماهوش حرام، وبدليل زاد الآية 19 من سورة الحجر واللي ربي يقول فيها وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. معناها كل حاجة خلقها ربي سبحانه مبنية على التوازن وما تنجمش تكون ضارة أكثر من نافعة، وعلى هذاك هي حلال مش حرام حسب رأيهم بالطبيعة. الأوي البانك متاع طبقة العمال. غناوه باندز كيما The Force Chains و The Burial. التوبكس اللي يحكي عليها بلوز موا كيما الاناركو بانك ضد الدولة وضد الرأسمالية وضد الاكسبلويتيشن متاع العمال. من بعد بالتطور متاعه خلق لنا دو سو جونغ جدد UK 89 اللي كان يحكي على الوركينج كلاس متاع اليو كي بالذات and ستريت بانك اللي كان يحكي على اليوروبن وركينج كلاس واللي كان يتميز بالشورت سولوز والانسبيراسيون اللي جايه من الهيفي ميتال. نلقاوه يتغنى باي باند كيما The Exploited in Chaos UK. توا ميوزيكلي نحكيو على الهورر بانك انسبيري برشا من الجوثيك كولتشر والهورر موفيز. ديما تلقى فما هياكل عظميه دمومات وبرشا فيولونس. غناوه باندز كيما The Misfits. البوست بانك هو النوع اللي طلع في اواخر السبعينات. en fait الباندز بعدت على البساطه التقليديه متاع البانك واعتنقوا اكسبيريمنتيشن وجربوا حاجات جديده في النمط هذايا وخذاو الانسبيراسيون من حاجات بلوز او موان افونغارد. الكراست بانك نوع قوي متاع بانك يجمع ما بين البانك والاكستريم ميتال. غناوه باندز كيما امابيكس اللي انسبيرات برشا فينوم موتورهيد سيبولتشرا. الهارد كور بانك كما قلنا قبل اللي هو البانك اما اتطور ولا اسرع وبلوز اغريسيف. غناوه باندز كيما اجنوستيك فرونت باد ريليجن بلاك فلاج وماينر ثريت. الهارد كور بانك هو ممكن اكثر سو جونغ متاع بانك فيه تفرعات وباش نحكيو على اشهر التفرعات هذيا تو ملاحظه اختصارا للهارد كور باش نوليو نقولوا كور كهو. دونك هاوكا كل ما نقول كور اعرف راهو جونغ ماخذ elements من الهارد كور بانك. كي ناخذوا هارد كور ونجيبوا معاه ستريم ميتال نلقاو الميتال كور جونغ معروف برشا nowadays. بداوه باندز كيما داون كاست زاو ايرث كرايسيس انتجريتي وهيت بريد يجمع ما بين الكلين فوكلز الغناء العادي وستريمز العياط. الهارد كور نخلطوه مع الديث ميتال نلقاو ديث كور. غناوه باندز كيما كارنيفكس تشيلسي درين سويسايد سايلنس and job for a cowboy. هاردكور مع الهيفي ميتال والكراست بانك نلقاو جرايند كور. غناوه باندز كيما ريبولشن ونايبالم ديث. الهاردكور مع الجرايند كور نلقاو الجور جرايند واللي جابوه كاركاس. الهاردكور مع الماث روك يولي ماث كور. غناوه باندز كيما بوتش كوالاس اي سورتو ذا ديلينجر اسكيب بلان. توا ناخذوا الهاردكور بانك وشنو نزيدوه هارد كور بانك مره اخرى. معنا نجم تقول اللي هو هارد كور بانك بويسانس 2. نلقاو سو جونغ اسمه ثراش كور
وسو جونغ اخر اسمه باور فايلنس. نجم نقولوا لهما يشبهوا برشا لبعضهم، هما زوز هاردكور بانك زدناه هاردكور بانك. غناوه باند كيما سيج، انفيست، اند مان از ذا باسترد. هاردكور بانك نخلطوه مع الدوم ميتال نلقاو سلاج ميتال. غناوه باند كيما اسيد باث، ميلفينز، ومن بعد امون را. هاردكور بلس ثراش ميتال نلقاو كروس اوفر ثراش. غناوه باند كيما دي ار اي، Suicidal Tendencies and Corrosion of Conformity. تزامن مع أقوى غناء في الساحة وقتها اللي كان الثراش والهاردكور، وهذا كان في أوائل الثمانينات. لعبت تخلط ساعات ما بين الكروس اوفر ثراش والثراش كور، خاطر احنا قلنا اللي احنا باش ناخذوا ثراش وهاردكور دونك باش نزيدوا كور. اختو هذه غلطة، الثراش كور نوع وحده والكروس اوفر ثراش نوع وحده. لهنا نكون وصلنا لاخر الفيديو متاعنا. المره الجايه باش نحكيو على الميكس ما بين الهاردكور بانك والبوست بانك. See you in the next video. Goodbye.